السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. جينا اليوم باش نوجدوا هاد الكغاطان والخضره مصوتيه في كتجي غزاله وزوينه. بسم الله نبداو. عندنا ثلاثة ديال الدنجالات وكمية ديال البطاطا. المهم غادي نقطعوا الدنجال على هاد الشكل، كيجي هكا ما رقيق بزاف ما غليظ بزاف، كيجي زوين. المهم غنديروا الملحة في الماء وغنديروا فيها الدنجال ديالنا والبطاطا حتى هي قطعتها بحال هكايا، غندير فيها الملحة والماء. بالنسبة للخضره الا درتي فيها الملحة والماء راه ما كتاكسد ما والو، كيبقى اللون ديالها زوين ما كتكحالش. وبالنسبة للدنجال حتى هو راه ما تيكحالش، ها هو شي كيجي كيكحال الماء وهو ما كيكحالش. المهم غادي ناخذ اللاطه اللي غنديرو في الفران، غنصفيو الخضرة بعدا ديالتنا من الماء، وغادي نستفو الدنجال هو الاول. غنستفوهم على حسب باش ندخلوهم في الفران. انا البطاطا حتى هي استفتها. المهم استفناهم، كنديروا ليهم الزيت، كنرشوا ليهم الزيت مزيان وكنرش عليهم ملحة كيف ما درت للدنجال. دابا غادي ندير البطاطا حتى هي نفس اللي درت للدنجال، غنرش عليها الزيت ونرش عليها الملحة صافي. غادي ندخلهم في الفران، كيجيو على هذا الشكل هكايا كتاني مزيان. المهم الدنجال ها هويا، الا درتي العافية من التحت الدنجال راه ما كيتحمرش مزيان، ولا درتيها من الفوق كيتحمر. كنقلبهم ونعاود نديرهم في الفران ثاني كيتحمروا، كنقلبهم عاد نرجعهم الفران هما والبطاطا. حتى البطاطا كندير لها نفس الطريقة. ها هي كي كتجي، ها هي كتجي رطبه وكطيب زوينة مقرمشه ورطبه. هما هادو غادي نخليهم جانبا. ها هو الدنجال حتى هو كيجي رطب، غنخليهم وندوز ناخذ باش نصاوبوا la sauce. عندي مطيشه صفيت طحنتها وصفيتها، غادي ندير فيها ربع كاس ديال الزيت والزعتر. هاد الزعتر كيعطي واحد اللذة زوينة، وراس معلقه الفلفل الاسود، شوية تحميره معلقه صغيرة، كمون معلقه صغيرة ما كاملاش ما عامراش، شوية الملحة. غادي ندير الربيع فيه الثومه، انا دايراه في المجمد كينفعني بحال هكا. المهم غادي نخلط مزيان وغنديرها تشحر. ها هي تشحرات، كتجي خاثره وكتجي لذيذة هاد لاصوص مع فيها الزعتر كيعطيها مذاق زوين. وعندنا الفلفله، فلفله حمراء وخضراء كنشويهم ونقطعهم بطريفات بحال هكا. المهم غادي ناخذ ال moule ديال الفران، غادي ندير فيه la sauce اللي شحرنا هي هذه. غادي ندير الطبقة الاولى la sauce، وغندير هذا نستف الدنجال ديالنا هذا الشكل. المهم هو الاول، وغادي ندير حتى هو من وراء الدنجال غادي ندير بطاطا مباشرة. هي هذه ستفت البطاطا والدنجال. غنعاود ندير la sauce ديال اللي شحرنا، كتجي غزاله هاد la sauce. غادي نستفها كاملة وندوز دابا باش نستف هاد الفلفله ديال شويت، كتجي غزاله حتى هاد الفلفله مع الكغاطان كاملة، كتجي بنينه ولذيذه ومتكامله بدون لحم، لحوم كاملة، لا دجاج لا لحم لا كفته لا والو. المهم عندنا 4 البيضات وجبن موتزاريلا، غادي نرش عليها هاد. المهم الستيفه الثانية غندير فيها هاد الدنجال اللي بقى لينا، ما بقاش بزاف ولكن غندير نزوقو به من الفوق وصافي. حنا درناه الوسط. غادي ندير موتزاريلا هكايا، عاد غادي نعاود نزيد هذيك لاصوص كتجي من الفوق ثاني، كتجي كتعطي واحد المذاق هائل. صافي، دابا غادي ندوز باش ناخدو هادوك 4 البيضات. غادي ندير فيهم شوية الملحة، شوية البزار، راس معلقه الفلفل الاسود، وغادي نطربهم وغادي نوزعهم على ال moule كاملة. دابا ملي غادي نكمل البيض غادي ندخلها للفران وطيب على خاطرها. راه البيض خص على البيض اللي يطيب. عندنا الخضرة، هذا البروكولي سلقته نص سلقه، ما خصوش يطيب بزاف باش يبقى محتفظ على فوائد ديالو. عندنا اللوبيا وخيزو والبطاطا والقرعه، هاد عفوا الباربه. المهم غادي ندير معلقه الزبدة وشوية الزيت، 2 معالق، شوية الملحة وراس معلقه الفلفل الاسود، شوية الكمون، وغادي نشحر فيها هذه البروكولي. وهاد المقله الاخرى غادي نشحر فيها الخضرة. درت فيها معلقه الزبدة حتى هي وجوج معالق الزيت كما درت في البروكولي، شوية الفلفل الاسود، شوية الملحة، شوية الكمون. وغادي ندير هذا الربيع غير شي شوية باش ما يجيناش كثير، غير شوية صافي. غادي ندير الخضرة كاملة ونشحرهم مع الزبدة وكلشي في مرة واحدة. كنبقاو نحركو بحال هاد الطريقة. عندنا البصله مقطعه طويلة باش غادي نديرها مع الباربه. ندير شي شوية الملحة، شوية الفلفل الاسود، وشوية الزيت والخل. غادي نحركو شوية وغادي ناخذ ثاني واحد شي شوية الربيع هذا القياس، حيت عندنا قليله الباربه. غادي نخلطها ونخليها جانبا. وها البروكولي ديالنا كيفاش كنشحرو، كيفاش شحرتو، والخضر حتى هي شحرتها بهذه الطريقة. كنبقاو نهزو نحركو بحال هكا. المهم وعندنا الطبق اللي غنديرو فيه الخضر. خديت هاد الخيار وزعته بحال هكا. غادي ندير دابا الخضرة ديالتنا تشحرات، عرفتي كتجي لذيذة مع الزبدة وهذا كتعطي واحد المذاق لذيذ. هي هذه الخضر ديالنا. غادي نستف بروكولي كيتشحر حتى هو كيجي غزال. المهم كل واحد يستف الخضرة ديالته كيف ما بغا. انا قلت لكم هاي كيفاش. المهم لا درتي كغاطان كديري معاه خضرة بحال هكا كيجي غدا متكامل. كنعتذر على الصوت ديالي لانني مريضه. هي هذه الخضرة ديالتنا هي كتجي على هذا الشكل. المهم غادي نخليوها جانبا وندوز باش ناخذ الكغاتان ديالنا. هي هذه هي غادي نقطعها معاكم. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وقد ما دعمتوني راه كنشكركم بزاف، فضلا وليس امرا. وشكرا، والى فيديو اخر ان شاء الله.